إخوان، السلام عليكم. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم إن شاء الله غادي نشوفو واحد الشابتر جديدة هي لي ديستريبيتور هيدروليك. دونك نفس البرانسيب ديال لي ديستريبيتور بنوماتيك راه هو نفسه ديال لي ديستريبيتور هيدروليك، يعني كتبدل غير الكوموند كتكون عندك بنوماتيك وهنا كتكون هيدروليك. دونك متفقين معايا؟ دونك نشوفو الفونكسيونمون ديال هاد الديستريبيتور. دونك الفونكسيونمون ديال الديستريبيتور، دونك شنو تتقول؟ دونك هذا هو الديستريبيتور ديالنا، هو ديستريبيتور عادي. دونك الفونكسيون aiguille le débit vers l'une ou autre partie du circuit autorisé ou bloqué le passage de débit. دونك هاد الديستريبيتور هو شنو الرول ديالو؟ distribuer le débit vers l'actionneur. عارفين واحد لاكسيونر سواء يكون موتور هيدروليك سواء يكون فيران. واحد لاكسيونر هيدروليك، دابا حنا كنهضروا الهيدروليك. دونك البرانسيب ديالو ساهل، الرول ديالو اون فوا كتجي الكوموند، دونك يعني من سميتو هو باين ديستريبيتور. دونك ديستريبيي لنا يعني كيحول لينا ولا موزع من واحد ليطر لواحد ليطر. دونك عندك واحد الديبينا لا بريسيون مثلا تكون لا بريسيون هنا. دونك اون فوا كتجي مثلا هاد الالكتروفان يعني كيسمح لذاك الفيران باش سواء يكون في ليطا صوتي سواء يكون في ليطا اونطري. دونك نشوفو لي كونستيتيون ديالو. Donc, le distributeur est constitué de trois parties. En général, trois parties. Donc, le courbe et le tiroir et les éléments de commande. La courbe, voilà. Les éléments de commande, soit une commande hydraulique, purement hydraulique, soit une commande électro-hydraulique, commande électrique. On a électrovan. Ou bien sûr, ما نساوش les tiroirs. Donc هادو هما les tiroirs ديالنا. Donc le fonctionnement, les éléments de commande agissant sur le tiroir et le déplaçant vers la droite ou vers la gauche. Donc ملي كيديبلاصاو هاد les tiroirs soit à gauche soit à droite. Donc هذاك الفيران او داك لاكسيونور اللي عندنا غادي يكون يا اما في ليطا اونطري يا اما في ليطا دو سورتي. كنحاولوا نشرحوا داك الشيء بخوشيه، راه غادي ايطاب باغ ايطاب، مبغيناش نيشان نمشيو للحوايج اخرى. دونك en se déplaçant le tiroir met en communication les orifices. يعني لي تيروار كيتبدلوا ولكن يعني كتكون واحد لا كومونيكاسيون بين لي زوريفيس. دونك كتكون هنا لا بريسيون، هنا تي لا بريسيون، وتكون عندنا ليطا ديال دوك لي زوريفيس لي شابمون. هنا غادي نشوفو السامبوليزاسيون. دونك هاد الديستريبيتور هذا ديستريبيتور 4 sur 2. 1 2 3 4. كتقول 4 منين؟ ولا داك الجوج ديال لي شون. هنا ديستريبيتور 4 sur 3. Donc 1 2 3. هنا نشوفو construction du symbole de base, nombre d'orifices, des orifices au nombre de positions. Donc ado 4 orifices, 1 2 3 4 et 2 positions. Là distributeur 4 sur 2, donc 4 orifices, 1 2 3 4 et 3 positions. صافي معايا؟ غادي نشرحوا هاد لي ديستريبيتور ان شاء الله، ما تخافوش. غنشوفوا واحد ليكزيرسيس على هاد لي distributeurs. Donc en hydraulique, il existe un grand nombre de possibilités de cas centrales, type 4 sur 3, suivant les fonctionnements visés
divers les plus courants sont les suivants. Donc, les distributeurs اللي كنحتاجو بزاف في الهيدروليك هما à centre fermé à centre fermé. علاش هاد السونتر فيرمي شي اطار انا بغيت مثلا الفيران يعني ملي تقطع عليا لا بريسيون بغيت يبقى بلوكي في ديك ليطار اللي انا فيها ما بغيتوش يبقى يديبلاس تبلوك دونك هذاك الويل اللي كان فيه غادي يبقى فيه دونك غادي يتبلوكا بحال الفريناج دونك هنا السونتر اوفير دونك لا بريسيون كتجي من هنا سوا غادي ترجع لك الريزيرفوار سوا غادي تمشي لك ليطار سورسي ولا ليطار سونتر فين معايا هنا سونتر طونديم دونك تخيل معايا انا في ليطار دروبو في ليطار دروبو لا بومب خدامه دونك لا بريسيون دونك لا بومب va aspirer la pression est refoulée donc la pression donc تجي من هنا دوز وترجع لك الريزيرفوار دونك هذيك لا بومب غادي اسبيري وتروفولي يعني ولكن راه غير كتجبد من الريزيرفوار وترجع للريزيرفوار حيت مازال اكسيتي حتى شي حاجه دونك هنا السونتر إيكغيك دونك السونتر إيكغيك لا بريسيون هي هذه دونك هنايا شنو تيوقع هنا اش كيوقع دونك الفيران عندي واحد الفيران هنايا اون فوا كتقطع لي مثلا في ليطا دروبو هنا لا بريسيون هي بلوكي دونك هنا هذا الريزيرفوار هذه هنا الويل خصو يرجع للريزيرفوار دونك الريزيرفوار الويل اللي يكون في هذا الفيران من هنا في الشومبر هنا والفيران يكون في هذا الشومبر هذا كيرجع لك الريزيرفوار اوكي هنا غادي نشوفوا هنايا الريبريزونطاسيون دو تيب دو كوموند رابيل او مانتيان يعني هادو راه مهمين بزاف راه ما عرفتش تسمي هذا حط لك كومبوزون نقول لك عطيني لو ديالو النون ديالو كومبليت خاصك تعرف دونك هذا كوموند مانيير هي هذه هكا كوموند باغ لوفي ملي تكون عندك واحد لوفي دو كوموند او بيان سور كوموند الكتريك نتوما راه كوموند الكتريك كتستعمل بزاف عقلوا عليها ضروري نتمنى يعني تكتبوا هذا الشيء حيت راه مهم بزاف هنا كوموند هيدروليك البنوماتيك كتلقى هاد التخيم كتلقاه يعني يكون بيض يكون اون بلونش دونك هذه كوموند هيدروليك كما تشوف هذا يعني اون نوار غتلقاه هيدروليك دونك كوموند باغ روسول هنا هذاك الروسول وهنا اون كلينطاج دو بوزيسيون دونك اون فوا يعني كتكسيتا مثلا ديك ديستريبيتور هو يبقى مثلا اكسيتا بحال المانجين عرفتي donc la majorité des distributeurs hydrauliques sont à 2 ou 3 positions. L'identification du distributeur se fait de la manière suivante. Nombre d'orifices, nombre de positions et les types de centres. Ces 3 positions, type de commande, type de rappel ou de maintien. Donc, يعني باش نختاروا واحد لي ديستريبيتور نشوفوا اول حاجه خصنا نشوفوا لي زوريفيس نشوفوا تيب دو كوموند واش نوماتيك واش هيدروليك او لا كوموند الكتريك ولا رابيل بالوصول ولا هادي و بيان سور نشوفوا لي بوزيسيون واش 3 بوزيسيون ولا 4 بوزيسيون ولا تعرفين يعني كيما ديك اتش ار يعني هما تيفرضوا عليك انك شنو دير واش تخدم بهاد الديستريبيتور هذا ولا تخدم 3 sur 2 ولا 5 sur 3 ولا 4 sur 3 اللي بغيتي نتا تخدم دونك عندنا واحد الرومارك la taille du distributeur ainsi que la grosseur de ce orifice doit être adaptée au débit qui le traverse donc la taille du distributeur هذه راه واحد حاجه مهمه donc la taille du distributeur خاصها تكون adaptée مع داك الديبي اللي غادي نخدمو به عرفتي ماشي انا عندي واحد الديبي كبير وجاب واحد ديستريبيوتور صغير ما يمكنش دونك غادي نشوفوا دابا عندنا لي بومب في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي ندوي على لي بومب ولكن نشوفوا واحد ليكزيرسيس دونك غادي نشوفوا دابا واحد ليكزامبل ديال واحد ديستريبيوتور 3 sur 2 لي ديستريبيوتور عندنا 2 sur 2 3 sur 2 4 sur 2 5 sur 2
On a 4 sur 3 ou 5 sur 3. Donc, on a un distributeur 2 sur 2. On a un vérin simple. Donc, on a un bouton pour soi. Donc, on a شنو عندنا؟ رجع. عندنا الفيران هذا الديستريبيوتور هذا الاكسيتي مثلا. Donc, déjà ليا فيران تي صا. Donc, نكليكي عليه من هنا فيران تي كونتر. دونك غادي نشوفو هنا هذا هو بلوكور. عندنا البلوكور هذا مثلا انا بغيت هذا الفيران من نقطع عليه لاليمونطاسيون يتبلوكا. دونك انا ابوي عليه ولكن دابا راه مبلوكي واخا كاين لا بريسيون راه مبلوكي. دونك هنا كليكي هنايا واش هنا بلوكي اصلا. هنا بحال بغيتي تقول في ليطا انيسيال يكون بلوكي. هنا كون عندنا بلوكور واخا تكون لا بريسيون ولكن راه يكون بلوكي. او لا مثلا فيرا راه في ليطا سورتير وبغيتو انا يبقى مبلوكي هذاك يعني لا بريسيون اللي فيه تبقى فيه. صافي معايا ماشي نابليكي عليه واحد لا فورس يبقى يجليسي ليا. دونك انا بغيتو يبقى بلوكي. دونك هنا هو distributeur 3 est possible de commande directement la commande directe commande vers donc cliquez donc vers donc tu sors. Donc une fois le bouton pour voir un V1 est rallongé donc directement le V1 est entré. Donc هذا هو السامبل ديالنا distributeur 3 sur عقلوا عليه الدراري. Donc مزيان. Donc on a codification du distributeur. L'alimentation est repérée 1. L'alimentation repérée 1. Donc on la pression d'Ayman 1. Les orifices d'échappement 3 et 5. 3 et 5. 3. Donc les orifices d'alimentation de vérin 2 ou 4. Soit numéro 2, soit numéro 4. Et là, tout, on a les orifices d'échappement qu'on a pair. Les orifices d'échappement qui ont un pair. 3, 5, 7. Donc les orifices d'alimentation de vérin qui ont pair. 2 et 4. Chaque pilotage est numéré en fonction de l'orifice qu'il met en relation avec l'orifice 1. Distributeur 3 sur 2, 1, 0 et 1, 2. Distributeur 4 sur 2 ou 5 sur 2, 1, 2 et 1, 4. Donc, il y a type de commande. Donc, commande manuelle. Il y a le chef 3. Après, il y a la commande manuelle par bouton poussoir. Soit commande électrique. Il y a la tomate. هنا عندنا commande électrique, هنا commande pneumatique, هنا commande hydraulique, commande pneumatique, هنا commande électropneumatique, rappel par ressort. هاي الرسول هنايا هنا commande électrique rappel par ressort. commande pneumatique هنا commande par galette عندنا واحد سنت كورس هنايا هنا électro hydraulique ولا électropneumatique. هادشي اللي كاين. دونك نشوفو واحد الفيران هنا يعني غنكوموندي فيه بواحد 2 ديستريبيوتور. دونك ابوي لو بوطون بوزوار يعني فيران اي تو سا. دونك اون فوا ابوي لو بوطون بوزوار اللي عندنا واحد ديستريبيوتور 3 سور 2 فيران اي رونطري. لا السامبل ديالنا هو هذا هادي ماشي شي حاجه. دونك 1 2 3 3 اوريفيس اي de poser. Là, est plus simple et moins encombrant pour commander directement un vérin double effet de le faire avec un distributeur 4 sur 2 ou 5 sur 2. Donc, un vérin commandé soit, on a l'exemple commande 4 sur 2, exemple 5 sur 2. Donc, appuyez le bouton poussoir.
Donc le virant est rentré. Appuyez le bouton pour sortir, le virant est rentré. On a le symbole de 4 sur 2, 1, 2, 3, 4, 4 préfixe et 2 positions. On a 5 sur 2.